مرحبا بكم البنات في القناة تاعي الجدد تاني. مرحبا بكم. اذا رايحه نكمل دائما في المشتريات تاعي اللي شريتهم. على بالكم اننا نحبوا هكا نبدلوا الاشياء، خاصه الاشياء تاع الكوزينه باش نكونوا فيها مرتاحين. اذا نكمل دائما في لو تام تاع لو غوز تاعي، مي كيما راكم تشوفوا هاد الخطره الوان شويه مختلفه. الدبدوب تاعي ماشي الكوزينه. على كل حال قلت لكم ان الدبدوب تاعي كادو من نتاع ولادي، اذا دائما نحطو فوق الطاوله اللي نخدم عليها باش هكا. اذا باش نبداو اولا بهذا المنظمات. دونك سي دي بوتي بانيي كما راكم تشوفوا، واحد في الغوز وواحد في الموف. هادو شريتهم باش ننظم بهم الفريجيدير تاعي. اذا باش نحط فيهم هكا اشياء سواء خضر سواء بور لو مومون شريت غير زوج، مازال رايح نزيد نشري ان شاء الله باش نسقم بهم الكوزينه تاعي. اذا هادو شريتهم 5000 لواحد، اذا زوج ب10000، واحد غوز واحد موف كيما راكم تشوفوا. الخدمه تاعهم متقونه شابه. vous avez des petits cœurs هنايا. اذا tout est dans le détail à vrai dire. اذا متقونين شابين هايلين، انا عجبوني. دونك شريت واحد في الغوز وواحد في الموف. عفوا شريت هاد لو سوبلا على شكل ورده في الاخضر. اذا هذا باش نحطوه فوق الطاوله. هذا تاني شريته ب5000. عندي هذا المنظم ما هو كما راكم تشوفوا. هذه شريتها ب8000. تصلح ديريها سواء في الكوزينه سواء في اسمه في العدوش، سواء يعني اللي ديريها مليحه ايضا باش تجمع لي فيها لي زاكسيسوار تاعك. مليحه تاني في العدوش باش ديريها كمساسك ولا يعني تصلح لاي شيء. هذه تاني متحوفه متقونه. حبيت نشري وحده في اسمه الكوفيركل هذا في الغوز، بصح ما لقيتش، لقيت هذا الاخضر. اذا شريت هذا الاخضر لانه الاخضر شباب تاني، بصح جوغي بريفيري يكون في اللون الوردي. شريت هذا الطراشن. على بالكم اننا الطراشن نستخدموهم بكثره في الكوزينه، ويعني مع لو طون يقدموا غسلها زوج ثلاثه حتى خلاص يرشا. دونك نرميهم ونزيدو نعاودو واحد اخرين. اذا شريت هادو 6 طراشن، 6 ب20,000 كما راكم تشوفوا. فيهم الاحمر، فيهم الاصفر والاخضر، وفيهم ايضا هذا الاحمر الباهي كما راكم تشوفوا. اذا 6 حبات هملك كما راكم تشوفوا، زوج من كل لون. 6 ب20,000. بري ابوردابل يعني مليح البري تاعها. شريت هاد زوج المعالق. كون ما عنديش البنات جي كو دي غارسون، اذا مش ما لقيتش في البلو، جي اشتي دو روز، وحده ليا والاخرى ليا. دونك هادو سي دي كويير تاع لو ديسير، سي دي كويير ا ديسير تاع لو فلان تاع لو الياورت تاع بور ان غاتو بوركوا با. دونك شريت زوج. الا لقيت الالوان واحد اخرين رايحين نشري، الا لقيت فيهم في البلو رايحه نشري. اذا هادو يتباعوا 2500 الوحده، دونك زوج ب5000. شريت هاد الكيت فيه الفرشات هذه وفيه لاسباتول. هادو زوج ب10000. يقولوا انهم هادو يتنحاو، دونك اليد وهذه تتنحى، دونك دو بريفيرونس يكونوا ان سول، يعني ما يكونوش هكا طرف واحد ولو بغا وحده. من الاحسن انهم يكونوا
جزء واحد. بصح انا هذا واش لقيت بور لو مومون، وما لقيتش ايضا في الغوز مالوغوزمون، مي بون شريتهم هادو تسحقهم ايميدياتمون في الكوزينه. دونك جي اشتي في لو روج اي لو فير. فوالا الا لقيت في الغوز رايحه نشري لا بروشين فوا في الغوز. هادو زوج هكا سي ان كيت يتباعو كما راكم تشوفوا، سي ان كيت ا 100 دينار ب 10000. شريت هاد الموس سي مولتي فونكسيون ا فري دير. دونك فيه القشاره هنا، فيه لاغاب تاع لا كاروت. لاغاب هذه هايله، لا كاروت تاعك تجي متحفه بو لي سالاد وكاع. وعندك هاد القطاعه باش تقطعي بها سواء لي فريت ولا لا بوم دو تير تاعك، باش ديري بها الكراتان، باش ديري بها اي حاجه. ايضا بولي باش نخدموا به ايضا الخيار كيديروا به لي سالاد. دونك يمدلو هاد الشرشيف هذا ما يخرج لك متحوف وشباب فوق السالاد تاعك. دونك هذا شريتو ماشي غالي، نقول لكم ما تامنوش، ماشي ميم با ب5000، شريتو ب 3500. هذا ما كان. دونك سي ان ملتي فونكسيون، عنده 1 2 3 4 فونكسيون غير ب 3500 هنا في بجايه. على نسيت نقول لكم انه انا المشتريات تاعي نشريهم من ولاية بجايه فيل. هادو يتباعوا في سوق 2000. هاد السوق معروف في بجايه، بزاف البنات يقضوا منه، فيه لي كوسميتيك، فيه لي زاكسيسوار، فيه وهذاك الحانوت يخدم يعني ماشي غالي كاع. المناقش الخواتم وكاع تشريهم غير ب 3500. صافي دير كو القليل ولا البنت اللي ما عندهاش كي فو سو فير بليزير اي سو فير سورتو بيل، دونك تقدر تروح لهاد المارشي اي ال بو اشتي افيك دي بري تري ريزونابل. فوالا دونك جي اشتي سيت بيتيت بواط سو فورم دان كور على شكل قلب. هادي جينيرالمون نحطو فيهم سي ان بورت بيجو. دونك سي ان بورت بيجو نقدروا تاني اون بو اوفرير نستعملوها كيما ان بوكس pour offrir. Donc on peut mettre les bijoux, là des petits bonbons, des petits chocolats, etc., etc. Donc on peut l'utiliser بزاف حوايج. Donc c'est sous forme d'un petit cœur. هايليك نقربها باش تشوفوا مليح، مكتوب فيها سويت لوف. فوالا شابه في الموف باردون، فيها هكا دي بيتيت بول دو نيش كيما راكم تشوفوا. فوالا هادي شريتها ب6000، هادي ب6000. عندنا هاد لا بيتيت بواط هابي بوي، هابي بوي باردون، هابي بوي ان انفون heureux. فوالا الطفل السعيد. اذا هاد البواطه كيما راكم تشوفوا سا سي اون بيتيت بواط باش نديرو فيهم لي غاتو ولا لي بونبون ولا لي شوكولا. انا شريتها باش ندير فيها لي غاتو. على بالكم كاع انه الولاد كيحلوا الباكي تاع الغاتو ما يعرفوش يحلوه، دونك يحلوه حتى وين خلاص سي بون. دونك لي غاتو اللي يقعدوا ولو يتراماو هكا كي فون ابسوربي لوميديتي وكاع يولو لو كروستيون هذاك تاع الغاتو رايح يروح لهم. دونك جي اشتي سيت بيتيت بواط شابه هايله كولور بلو افيك لو كوفركل تاعها كيما راكم تشوفوا، باش نحط فيها لي غاتو تاعي. هذه شريتها ب10000 توجور في بجايه في المارشي 2000. فوالا شريت ايضا هاد المنظمات هادو كاع راهم يخرجوا على مود وكاع لي فام الجيريان جينيرالمون اون تاشتي شراو منهم. دونك نقدروا نستعملوهم في الفواكه المجففه، دونك في pour le pain الخبز، les fruits etc.
دونك نقدروا كوم سي دي بوتي، دونك جينيرالمون كي نمدو الاولاد ولا هكا نحطوا لي فروي فوق الطابله، دونك كل واحد نمدولو حقو هكا دون دي بتي كاجيت سي مينيون شابين. ونقدروا ايضا نستخدموهم في الكوزينه، ونستخدموا كاينين الناس يستخدموهم تاني ايضا في الفريجيدير، دونك بور ماتر دي بورسيون دو فروماج الزيتون اكسيتيرا. دونك الزيتون على كل حال ما نقدروش نحتفظوا به بزاف في لي كاجيت هادو، باسكو الزيتون كيما على بالكم ينشف، دونك دو بريفيرونس نديرو الزيتون تاعنا دون دي بواط هيرميتيك، سا فو دير دي بواط لي تغلقوا باش هكا الزيتون تاعك ما ينشفلكش. دونك سي بوتيت كاجيت، دونك دو بريفيرونس ديري فيهم لي فروماج، لي بورسيون دو فروماج، ولا يعني دي لي فروي كيقادولك دي فروي هكا افيك اون بوتيت كونتيتي كميه صغيره، دونك تحطيهم في لي كاجيت هادو شابين تاني فوق باردون داخل الفريجيدير تاعك. هامليك جا اشتي اوسي هادو تاع لي تاع لو فلون، دونك سي دي بول ا فلون ولا سي دي بول tout simplement que vous pouvez mettre. دونك تقدري تحطي فيهم لا مايو، تقدري تحطي فيهم الكاتشوب اكسيتيرا. انا شريتهم سبيسيالمون اي سي دو بلاستيك، هذا بلاستيك صحي، ça veut dire ماشي بلاستيك هذاك اللي مرض. دونك هادو شريتهم بور لو فلون. اذا شريت فيه لورانج، لو جون، لو روج، le rose, bien sûr, le vert et le bleu. Ça, c'est un bleu turquois. شباب تاني. دونك شريت 6 هكا، هادو يتباعوا 3 ب10,000، دونك شريت 6 ب20,000. قلت لكم رايحه نستخدمهم انايا في لو فلون، دونك رايحه ندير فيهم لو فلون تاعي في رمضان ان شاء الله الى حيانا ربي. فوالا هادو سي دي بتيت باركيت تاع لي تارتلات، ça c'est pour les tartelettes. دونك نقدروا نديرو فيهم دي تارتلات سالي ولا سكري كيما تحبي. هادو يتباعوا نورمالمون ما شفيتش مليح باسكو هادو في مده ملي شريتهم، مي نورمالمون كانوا يتباعوا 6 ب10,000. 6 ب10,000، انا شريت 12 كيما راكم تشوفوا ب20,000. فوالا هادو ملاح باش ديري فيهم دي تارتلات تاعك. شريت ايضا هادو تاع لي مادلين ولي كاب كيك ايضا يدير فيهم. دوك خرجت لا مود تاع لي كاب كيك، دونك هادو تاني كيف كانوا 6 ب10,000 عفوا. دونك شريت فيهم 12 باش ندير فيهم لي كاب كيك تاعي. انا ننصحكم يعني انكم تشريو لي مول هادوك كي شغل سنيوه وفيهم لي ترو هكا باش نديرو فيهم لي كاب كيك، ولا باسكو هادو دابور ماشي عمليين. اي بي بور لو لافاج اوسي نخمم عليكم في الغسيل كيما راكم تشوفوا. دابور هذا هاد الغلياف هذا يعني يقدر يجرحكم، اي بي عندهم هاد الترتيف هذا، دونك ماشي سهله باش واحد يغسلهم. ميم سي رايحين تقولوا لي انني نستعمل بيان سور لي كيسات باش ندير فيهم لاباط، مي سوسي دي دي فوا يعني لاباط تاعنا كي تتغونفلا في الفور رايحه تسيح، دوكو نلقاو روحنا نغسلو ونحكو الى اخره. دونك هادو سي فري شابين صغار سي مينيون، مي ils sont pas vraiment pratiques. دونك هادو دو بريفيرونس واحد يشري لي مول هادوك. عندك المول يجيو فيهم نورمالمون 12 هكا ترو بور ماتر لي اسمو لي كيسات تاعك باش تخدمي بهم الكاطون.
اذا هذو هما المشتريات تاعي لنهار اليوم. نتمنى انك استفدتي من الاسعار، واستفدتي ايضا من الشرح اللي مديتهولك. اذا ما تنسوش انكم تشتركوا في القناه تاعي، ديروا لي لايك، ديروا تفاعلوا معايا ايضا بالجرس باش يلحقكم كل جديد. كما قلت لكم لاشين تاعي رايحه تعني بكل ما هو فكره وتدبيره للمنزل. اذا واسمها ايدي استيوس، دونك فكره وتدبيره للمنزل. بهذا نقول لكم إلى اللقاء، وفي الفيديو القادم إن شاء الله. سلام البنات.